الماركتير الفاشل اللي بيعمل كده، بيشوف صوره ويجي على حاجه ويعمل عليها كده. هي البنوته هتروح تخس عشان تبقى شبه ياسمين صبري، ولا هتروح تخس عشان لا قدر الله عندها سكر بسبب اسمها؟ هتروح تصرف فلوس اوفر عن ميزانيتها عشان خاطر بقى عندها مشاكل صحيه بسبب الموضوع ده، ولا عشان تبقى فاشونيستا؟ انا لما بروح اصرف فلوس او ادفع فلوس بدفعها بعد ما بحسب حسابات كتير، مش بشتري وخلاص، وبشوف في المقابل الفاليو اللي انا هاخدها. ممكن تكون الفاليو دي ان يكون شكلي حلو، ولكن انا فين واللي حواليا عاملين ازاي؟ لازم ندرس ثقافه اللي في المنطقه اللي انا بتارجتها. الناس اللي في المنطقه دي شكلهم عامل ازاي، والصوره اللي في خيالي للعميل عامله ازاي. العميل اللي في المنطقه دي الغالب فيهم او ستاتهم عامله ازاي؟ مش تخان، مش شرط تخان، بس جسمهم مليان بسبب طبيعه الاكل، وان معظمهم مش بيشتغلوا، معظمهم بيحبوا الخلفه فبالتالي جسمهم بيملى بسرعه. دي كلها معايير بتؤدي لده، ثقافه مجتمع. فالمجتمع ده الغالب عليه الشكل عامل ازاي؟ طيب اللي بيبقى عايز يختلف شويه عن الشكل ده بيبقى ليه؟ حاجه من اتنين، يا اما عايز شكله يبقى احسن، يا اما عنده مشكله صحيه فلازم بكره يخس.